السلام عليكم الاخوان الاخوات، كي دايرين؟ بخير لاباس؟ اليوم في هذا الفيديو هذا تحضر معنا ماما الغدا ديالنا. نتمنى الفيديو يعجبكم وديروا لنا like، subscribe، تعليقكم زوين. السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ انا رجعت للدويره ديالي وان شاء الله جي واحد الاخ ديالي يتغدى معايا، هذا اللي كنت عنده نيت جاي يتغدى معايا. وغادي ندير اللحم غير في غنطيبو غير في الكوكوط، غنديرو بحال شكل مفور، ما غندير فيه لا ما لا والو. كدوزتوا العيد الاخوات مع الاحباب ومع الاصدقاء ديالكم وليداتكم، داز عليكم بخير وعلى خير. انا نشارك معكم هذه الوصفة كتجي رائعة الاخوات. انا عندي اللحم هنا، هانتوما هو باقي مجمد. اللحم خذوه منين ما بغيتو، يا من العنقره يا مهانتين، عندي هنايا العنقره، ها انت منين ما بغيتو. المهم يكونوا الطرفه شوية متلجين، لحقاش ما غنديروش الماء، يكونوا بحال هكا متلجين. هاد الوصفة راه كتجي رائعة، رافقوها رافقه مع شليضه، غادي نشاركها معكم ان شاء الله. غندير الملحة كما قلت لكم، ما غنديرش الماء نهائيا. ندير الملحة، غندير واحد المعلقة ديال التحميره. كدوزتوا العيد الاخوات مزيان بخير وعلى خير، نتوما وليداتكم والعائلة ديالكم والحباب. ايوا الحمد لله كلشي فاتها الغلا، اللهم لك الحمد. هذه عطريه عندي ديال اللحم، نزيد شوية، غندير واحد المعلقة ديال غير راس معلقه ديال السكينجبير، غندير معلقه ديال القزبر حبوب، غندير معلقه عامرة لحقاش ما غنديرش القزبر الاخر. هذا كيجي بحال المفور، هذا كيجي رائع. ندير واحد راس معلقه ديال البزار، غير راس معلقه صغيرة، ما غنديرش الكمون الاخوات، الكمون تطلق المروره، تنحطوه اللي بغى يدير الكمون قدامه يدير. عندي جوج وريقات ديال ورقة سيدنا موسى، صافي. وغندير واحد جوج دروسه ديال الثومه، صافي. وغادي نسد عليها الاخوات، ما غندير لا ما لا حتى شي حاجة ما غنديرها. هانتوما غنديرهم هكا صاينين، ما غنحكهم ما والو، ها هما صافي. وغنسد عليه الكوكوط، صافي. وغادي نخليه يطيب، غيطيب بحال الشكل الشميعه. هانتوما انا غنشعل البوطه قدامكم، هانتوما شوفوا البوطه الاخوات كيفاش مشعلاها انا، شوفوا هانتوما شوفوا شحال ناقصه منها. هانتوما الكوكوط ما فيهاش نقطة الماء، هانتوما الاخوات كيفاش كتبان لكم، هانتوما ما كاين لا ماء لا حتى شي حاجة، هانتوما غير اللحيمه. انا غادي نسد عليها قدامكم، صافي. مرة ملي غنحس بالصفاره كتدير غنبقى نحرك الكوكوط، نبقى نحرك الكوكوط باش داك الماء كيطلع. غطيب ان شاء الله وغادي نشاركها معكم. دابا غنشارك معكم الشليضه اللي غادي ندير، الخضرة مرافقة معاها، غادي نشاركها معكم ان شاء الله. هنايا البطاطا قطعتها، درت لها غير مليحة وشوية البزار، ودرت خيزو حتى هو درت له غير مليحة وشوية البزار. دابا انا عندي هنايا المي هي طابت لي، درت فيها غير المليحه وشوية البزار وورقة ديال الرند. غنسلق فيها هاد المقارونيه هادي حتى هي غنرافقها معاها. انا معكم الاخوات. هاو ديك المقارونه ديالي ها هي طابت، درت وقفت ليها الطياب ديالها، درت طلقت عليها الروبيني، هي مازال كتقطر. ها نتوما مازال كتقطر، غادي نرافقها مع داك اللحم ديالي. هنايا مطيشه قطعتها حتى هي غنديرها شلاضه. هنايا هذا الفكوس الفجل ملي غادي ندريسي ان شاء الله التبصيل، غادي نوريكم كلشي ان شاء الله. هذه الرجله حتى هي غادي نديرها، درت ليها عندي هنايا مفوره بمطيشه، ها نتوما هي مطيشه طايبه، درت لها غير شوية ديال الكمون، شوية ديال القزبر حبه، وشوية ديال الفلفله حمراء وزيت العود. هي فيها الملحة، فيها الحامض، فيها كلشي. نتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم وتدعموا ياسين وتبارطاجيوه مع الاهل ومع الاحباب ومع الاصدقاء. وديما الاخوات المشاوي ولا اللحم ولا ديما رافقوهم بخضيره، ما تاكلوش غير اللحم بوحديتو، ضروري من الخضرة الاخوات، ضروري من الخضرة. واتي هكا بالزعتر ولا بالسلميه ولا هكا باليازير، الانسان ما يبقاش غير اللحم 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 حتى يضروه. واتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتبارطاجيوه مع الاهل ومع الاحباب ومع الاصدقاء. ان شاء الله لنا عوده مني غادي ندريسي اللحم ديالي، وهذا غادي نشارك معكم البلاطو، غنشارك معكم واحد العصير غنديرو غير بالتفاح. المهم انا غادي نشاركو معكم، غنديرو بالتمر كيجي رائع الاخوات. انا معكم ان شاء الله. هاد اللحيمه اللي قلت لكم هاي، شوفوا كيفاش جات فتية ها نتوما، جات رائعه. هذه شليضه وهنايا البقوله والشلاضه ديال المطيشه والبصله، وهنايا شي ديال ال dessert. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتبارطاجيوه مع الاهل ومع الاحباب ومع الاصدقاء باش تعمل فائدة للكل. دابا هانتوما الاخوات غنقدم لكم واحد العصير كيجي زوين رائع، غنديرو بالتفاح. هانتوما عندي التفاح وعندي البنان وعندي شوية ديال التمر معجون وعندي دانون ديال ال fraise وعندي الماء يطر ديال الحليب، كيجي رائع الاخوات. هذا غير جربوه. هانتوما دابا تغدينا، غادي نديرو راه حتى العويصر والغدا نحطو مع شي الحلوة. هانتوما غادي نطحن شوية بشوية. هانتوما ما نديرش فيه السكر الاخوات، انا غادي نطحن ونرجع معكم ان شاء الله. الاخوات شوفوا داك العصير جا طبيعي، ما درت فيه لا سكر لا والو، غير داك التمر اللي درت فيه جا حلو، جا رائع الاخوات. غادي نقدموا مع الطبيصل ديال الحلوة. ايوا نتمنى هاد الغدا وهاد العصير هذا يعجبكم وتبارطاجيوه مع الاهل ومع الاحباب ومع الاصدقاء وتدعموا ياسين، ديروا شي بصيمة باش تعمل فائدة على الكل. نتمنى هاد الغدا ديال وجيت معكم وما يعجبكم، ديروا لنا like و subscribe وتعليقكم زوين.